الآن ننتقل إلى حسن الختام أم العروسة الدكتورة وفاء عبد الخالق ثروت، رئيس قسم الإعلام بكلية الآداب جامعة المنيا. الدكتورة وفاء باحثة متميزة ومتمرسة، زي ما قلت في مستهل هذه المناقشة أنها تحملت على كاهليها قسم الإعلام بكل مشكلاته وتفاعلاته وتشابكاته، وأنا أعلم الكثير عن قسم الإعلام بجامعة المنيا، ويعني أقدر لك كل متاعبك يا دكتورة وفاء، وأتمنى لك يعني سير الخطى ورصانة التعامل للنجاة بسفينة هذا القسم إلى بر الأمان. دكتورة وفاء في انتظار تعليقاتها ومداخلاتها المهمة على مناقشة هذه الرسالة، فلتتفضل. شكرا دكتور شريف. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل ربي زدني علما، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يطيب لي في البداية أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير لعالمين والأستاذين جليلين من أساتذة الصحافة في مصر. يطيب لي أن أتوجه للأستاذ الدكتور شريف درويش أستاذ الصحافة بكلية الإعلام جامعة القاهرة على تفضله بالموافقة على مناقشة الباحثة، وأن يعطي لنا من وقته الثمين وأعلم مشاغله الكثيرة لأن يتفضل بالتواجد معنا هنا في جامعة المنيا. ودي مش أول مرة دكتور شريف حقيقي بيدعم قسم الإعلام سواء بالمناقشة أو بالإشراف على طلاب البحث، ودائما ما نستفيد من خبراته لأنه حقا عالم بدون مجاملة. هو عالم وصاحب مدرسة في البحث العلمي، ويشرفني دائما أن أطالع إنجازاته وإسهاماته البحثية سواء في دراسات علمية أو في كتب أو في مقالات تنشر في الصحف وغير ذلك. نشكر حضور شخصك الكريم دكتور شريف، وده يعني فعلا يعني جيهان دائما تفخر بأن ناقشها الأستاذ الدكتور شريف درويش. أيضا أتوجه بخالص الشكر لزميلي العزيز دكتور محمد زين أستاذ الصحافة بقسم الإعلام بكلية الآداب على تفضله أيضا بمناقشة الباحثة، وأعلم مشاغله لأنه يشغل أكثر من موقع في مجال الأكاديمي، ولكن قرأ الرسالة بشكل مستفيض ويعني أخذت من وقته الكثير. برضه لازم تنبسطي وتفرحي قوي يا جيهان، تشيل فين الذكر من وقت ده كله يعني. نفسنا يعني إيه دائما تدعم معنا الباحثين في القسم الدكتور محمد. أيضا أتوجه طبعا بالشكر لأستاذي الغائب الحاضر الأستاذ الدكتور محمد سعد المشرف الرئيسي على جيهان أستاذ الصحافة بقسم الإعلام والمعار حاليا لدولة الإمارات على إسهاماته. طبعا يعني أكيد السادة المناقشين لاحظوا إن في دور واضح للدكتور محمد سعد لابد أن نعطيه حقه في هذه الرسالة. شكر أيضا للدكتورة سلوى أبو العلا مدرس الصحافة بقسم الإعلام على جهدها في استكمال هذه الدراسة العلمية وتعاونها مع الباحثة. والحقيقة كان لي شرف عظيم أن أشارك هذه يعني نجوم في نجوم الصحافة، أن أشارك معهم تخصص إذاعة وتلفزيون، وأن أستفيد من خبرتهم وعلمهم في الإشراف على الباحثة، وأستكمل لمدة تقريبا عام أو أكثر قليلا الإشراف على جيهان. أيضا شكر لحضور زميلين عزيزين في قسم الإعلام الدكتور محسن فارس والدكتور محمود حمدي على حضورهم لمناقشة الباحثة، وأشكر الحضور الكريم أسرة جيهان والضيوف الأعزاء كلكم أهلا بكم في جامعة المنيا. وأعتقد إن يعني كان بعضكم أول مرة يحضر مناقشة علمية فاستفاد، يعني أنا شخصيا استفدت كثيرا جدا. يعني أنا استمعت لمحاضرتين متميزتين في مجال الإعلام، استفدت منهم كثير. في بعض الملاحظات أنا هرد عليها، وفي بعض الملاحظات أنا كتبتها لنفسي لأن أنا استفدت منها علميا حقيقي من استماعي لأستاذين جليلين في مجال الإعلام. إذا اتكلمنا يعني اسمحوا لي قبل ما أرد على بعض الملاحظات إن أنا حابة أتكلم عن بشكل سريع جدا ولن أطيل على حضراتكم عن حسن اختيار موضوع الرسالة، وهو العلاقات يعني أطر العلاقات العربية الإيرانية في الصحف المصرية، لأن دائما موضوع العلاقات العربية الإيرانية هو موضوع يشوبه الكثير من علامات الاستفهام، ويشوبه الكثير من التغيرات وفق لتغير المواقف السياسية.
وفي الآخر الشعب هو المحتار، إن لم يكن لديه ثقافة سياسية عالية فهو يقع في حيرة. هل إيران أحد محاور الشر في العالم؟ هل إيران مصدرة للإرهاب؟ أم أن إيران مدافعة عن الإرهاب، يعني تدافع من يتعرض لعملية الإرهابية؟ هل إيران وجودها كدولة إسلامية في المنطقة قريبة جدا من المنطقة العربية محتكة بها بشكل كبير جدا، هل هذا أفاد المنطقة العربية أم على العكس أنه أضر بالمنطقة العربية؟ هل وجود سلاح نووي في إيران جعل منها نقطة قوة أمام دولة كبيرة زي الولايات المتحدة الأمريكية وحليفتها وحبيبتها المدللة إسرائيل؟ أعطانا نحن كعرب وكمسلمين نوع من الدعم والقوة أن لدينا دولة إسلامية تشكل نوع من القلق الكبير لدولة كبرى زي أمريكا بامتلاكها لسلاح نووي. ما مدى وجود أسلحة دمار شامل لدى إيران من عدمه؟ هل أمريكا تضرب إيران في يوم من الأيام، ولا هي بتخشى على إسرائيل من الرد الإيراني على أي هجوم أمريكي؟ يعني الموضوع ده دايما إحنا كمصريين كجمهور عادي إن إحنا دايما عندنا عين الحذر نحو إيران. ويمكن أستاذنا الدكتور شريف أشار لجزئية مهمة جدا اللي هي حاليا حديث الساعة، وهو الاختلاف المذهبي ما بين السنة والشيعة. إحنا كدولة كمصريين ومسلمين بالنسبة لنا السنة هي الأصل، وعشنا في هذا المجتمع. الشيعة المذهب الشيعي مذهب ديني حقيقي، ولكنه وجوده في مصر قليل. المواطن المصري البسيط الذي يتعرض لهذه الصحف، ما مدى درايته بهذا المذهب؟ كيف ينظر إلى الإيراني؟ هل الإيراني المنتهج للمذهب الشيعي هو مسلم حقيقي مثله؟ أم يؤمن بالله ورسوله؟ أم أنه مختلف معه في العقيدة في أمور جوهرية جدا تصل لدى البعض لدرجة أن احنا ممكن نقتل الشيعة كما حدث في فترة من الفترات داخل مصر؟ احنا يعني الأمور دي كلها بتأكد أهمية موضوع يعني أهمية أن انت تدرسي هذه العلاقات في صحف. وانت احسنتي اختيار عينتك في الصحف ان اخذتي يعني انماط الملكيه المختلفه اللي بالتالي بتنعكس على التوجهات السياسيه المختلفه، انك اخذتي صحف صحيفتين قوميتين، صحيفتين حزبيتين، وصحيفتين خاصتين، فانت حاولتي ان انت تعملي قدر من التوازنات في التوجهات السياسيه المختلفه وفق انماط الملكيه. فبالتالي انت قدرتي كده تتواصلي، يعني برغم ان انت ما جبتيش دراسه على الجمهور، ولكن انت كقارئه ونحن كقراء قدرنا نعرف ما هو يصل للجمهور المصري باختلاف توجهاته من خلال هذا التنوع في العينه اللي انت درستيها بالفعل. كمان اقدر جدا لجيهان انها اجرت دراسه على قائمه الاتصال، لان دراسات القائمه الاتصال حقيقي احنا يعني كباحثين نستشعر بصعوبه هذه الدراسه، مش صعوبه البحث كبحث انما صعوبه تطبيق البحث. لان انا عشان اروح للقائمه بالاتصال وكمان اعمل معاه دراسه اعمل استبيان، اطبق عليه استبيان، ده اصعب. يعني المقابله المتعمقه يمكن الاستاذ الدكتور شريف اشار لان انت لو كنت عملتي مقابله متعمقه يمكن يكون افضل. عارفه جان كان هيكون اسهل كمان، لانك لما تروحي لقائمه بالاتصال وتقابليه وان انت تعملي معاه مقابله متعمقه في هذا الموضوع، ثقي ان هو هيستجيب لك اكثر كثيرا من انك تقولي له ان انا هطبق عليك استبيان. هم بيرفضوا فكره انه يكون مبحوث، انه يكون عدد تكرار ضمن تكرارات. فانك توصلي ل 101 محرر في الشؤون العربيه والخارجيه في 17 صحيفه، اعتقد ان انت كنت يعني فدائيه في هذه الجزئيه. وفعلا يعني بدون تحيز للباحثه، ولكن هي بذلت جهد كبير جدا في تطبيق الدراسه الميدانيه، انها تتواصل مع 17 صحيفه باختلاف توجهاتهم عشان تقدر انها تطبق هذه الدراسه. جيهان باحثة مجتهدة إلى حد كبير، مطيعة جدا، تتمتع بدماسة الخلق، تتمتع بالاستماع لأساتذتها بشكل كويس. معظم الملاحظات اللي كنا بنوجهها ليها، يعني أنا دوريت الإشراف في السنة الأخيرة، ولكن يعني كنت أي ملحوظة أنا بقولها لجيهان لما قرأت الرسالة معها تفصيليا حقيقي كانت بتستجيب جدا. ما تقوليش لا أنا تعبت في الكلام ده، أنا بذلت فيه جهد مش هقدر أشيل دي أو مش هقدر أضيف دي. لا حقيقي كانت مطيعة جدا، ومراجعة أي جزء بتقدمه لي بعد كده الاقي انها اتبعت التعليمات بالفعل وراعت الملاحظات بشكل علمي دقيق جدا. كمان جيهان بتتميز بالامانه العلميه الشديده. يمكن كثره المراجع اللي اشاروا ليها اساتذتنا سواء عربيه او مراجع اجنبيه
انتشارها في الرسالة من بداية المقدمة حتى خاتمة الرسالة، ده بيدل ان هي امينة جدا، وان هي بتحب دايما تنسب اي معلومة حصلت عليها لمصدر هذه المعلومة. ده ايضا يعني نقطة تحسب لجيهان بشكل كبير. لا حاولت تنسب لنفسها حاجة ولا غيرت اسلوب احد الكتاب انها تنسب لنفسها هذا الكلام، لكن حاولت تدي كل واحد حقه بشكل